السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم خسر المنتخب الجزائري ضد المنتخب النيجيري. نيجيريا كانت تلعب ballon fort، دارت كلش. المنتخب الجزائري كان موش في نهار، شوية من التحكيم في ال première mi-temps انهار المنتخب الجزائري، والحمد لله. المهم احنا خسرنا ماتش، ما خسرناش حاجة أخرى، وعادي. اليوم نربحوا، القدوة نخسروا، اللي بعده نخسروا، نربحوا، وهي رايحة. هذه هي ال championnat. واذا ما درناش نتيجة في كاس افريقيا هذا، ممكن نديروها في كاس افريقيا الجاي. بصح انا الذركي راح نرجع على هذا المصري، هذا المسخ هذا اللي راه يهدر على المنتخب الجزائري. اسمعوا واش راه يقول، اسمعوا ذاكي نعاود لكم، ذاكي نرجع لكم هذا المصري هذا اللي راه يهدر على المنتخب الجزائري، ناسي المنتخب تاعو يلعب contre Côte d'Ivoire. ذاكيش حنا ما نقولوش ان شاء الله مصر تخسر، لا ان شاء الله تربح. بصح اذا خسرت عدي واش نرجع عليه، فهمتوني؟ ولا اصلا هي كرة قدم وماهيش normal كاع. حنا الجزائريين موالفين نخسروا ونربحوا، عندنا normal كاع. l'équipe تاعنا équipe ونص، وعندنا كاس افريقيا وعد. اسمعوا هذا واش راه يقول. افريقيا مش هتخرج من المغرب، بطوله افريقيا. دقيقة. السلام عليكم. اليوم المنتخب الجزائري خسر ضد المنتخب النيجيري. حنايا عارفين باللي البالو نهار لينا ونهار علينا، ما عليهش. اليوم ربحت نيجيريا، حنا ثاني ربحناها في 2019 وربحناها في 88 وربحناها وربحونا و normal قاعدين ويفوت الله. بصح اللي راه شوفها، مانيش على المصريين قاعدين، أنا على هذا المصري هذا المسخ هذا. راكي عندك ماتش مع ال Côte d'Ivoire، انا ما نقولش ان شاء الله تخسر مصر، بصح اذا خسرت نعريك، خاطرش ماكش راجل. اصلا المنتخب المصري وشن هي حتى انت تهدر عليه، تهدر على الجزائر؟ سلك روحك قبل، وان شاء الله تخرج اذا ربحت من دا تطلع لل finale. وانا مانيش ضد المصريين انا، بصح انا ضد هذا العبد هذا شغل راح يلعبها حناف كي جديد للمروك. حنا والمروك رانا خاوه خاوه، اما انت المصري اربح العيب برك. والحمد لله حنا خسرنا normal، رانا زاهيين عادي، حنا نعرفوا البالو، حنا ما نعرفوش حاجة اخرى. راك اسمعوا واش راه يقول، اسمعوا واش راه يقول، اسمعوا واش راه يقول، اسمعوا واش راه يقول. الى بنيله وما يعلم بها الا ربنا. يا صديقي العزيز، وبعد كل ده بتطلع تكابر وتماطل وتقول ان الخطا لم يكن عندك. انت تهزر، انا مستعبط. ذاك ان شاء الله نكملوا ماتش مصر. انا قلت لك مانيش حاب مصر تخسر، بصح اقسم بالله العلي العظيم، اقسم بالله وتخسر مصر نرجع لك الهضرة نتاعك اللي راك تهدر فيها. قيدوه، هذا راح يلعبها شيكور، ما يشتيش المنتخب الجزائري اصلا. انت يا حتى حاجة حاب دير ال buzz ودير هذا مكاك باه يشكروك شوية مراركه ويطلعوا لك السماها. انسان ساقط، انسان جيعان. انت مصري جيعان، مصري خاوي، فهمتني؟ يا انت انسان مصري خاوي. حاشا المصريين، انا حاشا المصريين، بصح راني على هذا واللي كيما هو، اللي كيما هذا جيعان هذا. اسمع، نعطوك les j'aime، نعطوهم لك les j'aime، بصح اهدر بموضوعية. تا يا درك يولي تعرف البالو، تعرف ذيك، تعرف ذيك. حنا والله قال normal، خسرنا عادي، ومبروك النيجيريا، الف الف مبروك النيجيريا. ما عندناش مشكل قاعدين نخسروا نربحوا، حنا نعرفوا البالو، حنا نعرفوا البالو. انا اليوم ما قنعنيش المنتخب الجزائري، ما لعبش مليح normal. ما نقولكش التحكيم، التحكيم جزء، بصح ما عليهش. حنا ما نحو التحكيم ونحو البيرونتي اللي نحانا ونحو الصفرات اللي بدا يمدلنا فيهم، ثم ضعفنا. بصح انا ما نقولكش التحكيم، حنا اليوم ما لعبناش première mi-temps، ما درناش 3 تمريرات ولا 4 على بعضهم، وهذه ان شاء الله في كاس العالم نعوضوها وما يكون قال خير، والحمد لله رانا في كاس العالم. اما كاس افريقيا راه ليكم، حنا ديناه 2 مرات وصاي، ماشي نحوسوا عليه، حنا نحوسوا على المنافسة، والحمد لله رانا رحنا للربع نهائي والحمد لله لك يا ربي. وجاية كاس افريقيا الجاية. وزيد يا المصري باه تعود على بالك، هذا المنتخب اللي راك تهدر عليه راه دا كاس افريقيا من عندك من مصر. اذا كنت انت راجل ارواح تنظموا الجزائر وارواح ديه من الجزائر. قول للمنتخب تاعك يجي يدي كاس افريقيا من الجزائر كيما احنا ديناه من القاهرة. عارف معناها القاهرة؟ من عندك وانت تبكي. حاشا المصريين، بصح ربايعك يتباكاو وديناه من القاهرة. انا وش نقول لكم؟ ان شاء الله المنتخب المصري يربح. احنا ما نتمناوش الشر، احنا ماناش قلوبنا كحل كيما هذا النوع هذا وبعض العياشات. احنا ماهوش قلوبنا كحل. ان شاء الله تربح مصر، وان شاء الله تربح المروك، ويعود نهائي عربي عربي، وتديه يديه منتخب عربي. بصح انا ذاك ندير لك تصويره تاع كاس افريقيا من القاهرة، من قلب القاهرة. الا راك راجل اروح جيب كاس افريقيا، المنتخب المصري يجي يدي كاس افريقيا من الجزائر. اذا كان فيك ريحه رجله ان شاء الله تنظموا الجزائر واروح ديه من الجزائر. وحاشا المصريين، المصريين خاوتنا، راني نهضر على هذا النوع. هيا ابقاو على خير، وان شاء الله راك نتلاقاو بعد ماتش مصر. اطلب ربي ما تخسرش مصر، هذا ما كان. اطلب ربي ما تخسرش مصر، خاطرش راح نرجع لك بالثقيل.